نزلنا نسأل الولاد والبنات عن الحاجات اللي البنات بتستخدمها. يلا بينا. ايه دي؟ دي باليتة الالوان، الوان ميه عادي. دي الوان طبعا. الوان اي شادو. اي شادو. دي اللعبه اللي هي بتجمعها كده في البيت، كنت بلعبها انا واختي. دي الوان ما اعرفش اسمها بس دي لعبه يعني. اي شادو. اي شادو. ده ايه؟ ده اكيد شامبو او فازلين عشان عندنا نفس الازازه دي. ده برطمان مربى ده ولا ايه؟ بادي لوشن. ده شامبو. شامبو. ده نسكافيه. نسكافيه جولد بتاعه تسليك الحوار. ما فرشه الحمام دي بتاعه المناخير. بس كده. دي فرشه استشفاء بتبقى في الحمام بتتحط ورا الباب وكده. كريب ده بس بتاع كريب ده. دي بروش عادي. البروش السبونج دي اللي بيستخدموها. ده كريب ده ولا ايه؟ فرشه دي برضه بتاعت شعر. ده قرطاس بتاع كريب ده ولا ايه؟ صنفرة. ده بقى ايه؟ استيكه. ده صمغ ده منوكير. ليب بار. عارف ممكن يكون سمغ. دي معلقه والله طاسه. دي معلقه اهي. ده فرشه سنان بس جابت ده. فرشة سنان. دي بتاعت الميك اب. بتاع البلاط اكيد بقى وسجاد. دي فرشه بلاط دي. ما احنا دخلنا في الحمامات بقى. يا اخي بلاش قرف يا اخي، يا اخي تاكل القرف.